السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم على قناتكم السي ابراهيم لبيع السيارات المستعملة، والقناة اللي مختصة غير في مجال بيع وشراء السيارات المستعملة وما يخص السيارات من جديد. المهم شباب، كما قريت في les commentaires ديالكم وفي الرسائل ديالكم بانكم بغيتو تشريو سيارات من مليون حتى ل5 المليون، 4 المليون. واليوم جايب لكم واحد ستة ديال السيارات اللي يمكن لكم تشريوهم بهاد الاثمنه وما تندموش عليهم، لا من ناحية ال consommation ديالهم ولا من ناحية ال pièces ديالهم. يعني سيارات اللي رخيصة وباثمنه اللي مناسبه، اللي تقدر تشريها وفين تبغي تبيعها تبيعها بثمن مناسب، ما تطيحش فيها، و طوموبيل اللي يعني ما تندمش عليها بمعنى الكلمة. ما عليك تابونا معنا في القناة، تفعل خاصية الجرس، دعمنا بواحد like وتبارطاجي الفيديو مع الأصدقاء ديالك ومع العائلة ديالك. وأهم حاجة، ما تشد السوارت وما تشري حتى تقلب السيارة مزيان مزيان مزيان. المهم هذا ما كان. المهم نبداو مع أول سيارة اللي هي هاد السيارة ال i10، سيارة اللي consommation ديالها يعني خيالية، consommation ضعيفة ضعيفة بزاف بزاف بزاف، ما غاديش تندم عليها. الا لقيتي هاد السيارة بشي ثمن، يعني الثمن ديالهم دابا راه داير 4، 4.5، شي موديل كي بحال موديل 2009، شي حاجة نقية. إلا لقيتيها بهاد الثمن غير زعما عليها، راه ما غاديش تندم عليها. يعني سيارة اللي مجموعة، صالحة فين ما حطيتيها، في المدينة، خارج المدينة، طوموبيل يعني يا سلام، consommation ديالها faible. إلا لقيتي شي سيارة هكا jamais accidentée وسيارة اللي نقية، لا من الداخل ديالها ولا من الخارج ديالها، بهاد الثمن غير زعما عليها، راه ما غاديش تندم. تيكون فيها l'automatique وخارجة manuel، 6 د الخيل، وريقات رخاص، طوموبيل اللي مليحة مليحة مليحة، ما غاديش تندم عليها. كاينه هاد السيارة الثانية اللي هي بيكانتو، كيا بيكانتو موديل 2007، يعني الثمن ديالو تيتراوح ما بين 3.5 حتى 4.5. تيكون يعني الا لقيتو شي طوموبيل نقيه، jamais accidentée، طوموبيل نقية من الداخل ومن الخارج ديالها، الصباغه ديال الدار، كلشي فيها مريقل، غير زعما عليها. تكون 5 ديال الخيل، essence، وريقات رخاص، كلشي في الطوموبيل تيكون يعني مناسب للدرويش. الا لقيتو شي سيارة بهاد الثمن، jamais accidentée، روايد مقادين، كلشي في الطوموبيل مريقل، موتور نقي، كلشي مريقل، غير زعما عليها، راه pièces ديالها موجود وكلشي موجود فيها. عندنا 19، 19 راه ما كاينش اللي ما تعرفهاش. هاد السيارة ديال ولاد الشعب، ديال الناس اللي يعني الناس الدراوش. الا لقيتي شي سيارة نقية بحال هاد الشكل، راه موديل 1991، 92، 93، راه الثمن ديالو تيتراوح ما بين مليون ونص حتى ل3. شي حاجة اللي نقية، 2.5 راه تدي شي حاجة المليح المليح، راس ديال السوق. يعني هاد الطوموبيل راه كاين فيها النقا، غير قلب مزيان. ال consommation ديالها حتى هي تتكون هابطة هابطة هابطه، وريقات حتى هما رخاص، يعني و تا ال pièces ديالها كلشي موجود، ما عندك ما تخاف. pièces ديالها رخيص وكلشي موجود في السوق، يعني في la ferraille وكلشي، كلشي موجود ديالها باثمنه اللي مناسبه، وما عندكش مناش تخاف، لا من ال consommation لا من جميع المسائل ديالها. الناس اللي بغاو يخدموا، تنصحكم بالبيرانغو موديل 2006، كي بحال هكا 2005، تلقاوها بثمن اللي مناسب، يعني ب 4 وشوية، 4.500، كي بحال هكا 4.5. يعني راه تلقاو شي حاجة اللي باقا شادة وشي حاجة. اللي مليحة بالنسبة للناس اللي ما عندهمش راس مال، يعني راس مال صحيح. وال consommation ديالها تتكون حتى هي ضعيفة، ورقات ضعاف ديال الدرويج. الطوموبيل يعني صبارة مليحة. ال défaut ديال هادي يعني تتكون غير في ال carrosserie. الا لقيتي carrosserie نقي غير زعما عليه، الثمن راه تيكون مناسب. الناس اللي بغاو هاد الجولف، جولف 3، يعني موديل 95، 96، الثمن ديالهم راه تيتراوح ما بين 3200 حتى 4600، كي بحال هكا. تدي شي حاجة اللي مليحة مليحة مليحة، شي حاجة نقية. حتى هي consommation ديالها تتكون ناقصة. بالنسبة للخيل تتكون 8 د الخيل. Consommation يعني ناقصة شوية. اللي لقى الثمن وشي حاجة نقية غير يزعم عليها ويحضي من ال volant moteur. بالنسبة للناس اللي باغيين 205، 205 مليحة حتى هي. اللي لقى شي حاجة نقية، شي حاجة مليحة، غير يزعم عليها، راه ال consommation ناقصة ناقصة فيها، خصوصا في المازوت، يعني ما تت consommer والو. ورقات ملاح، ورقات رخاص، والطوموبيل مجموعة صالحة في أي مكان، لا في خارج المدينة ولا في داخل المدينة. والطوموبيل راه شبابية وباقا شادة، يعني اللي لقى شي وحدة واقفة بثمن اللي مناسب يعني يزعم عليها. وحاليا راه الثمن ديالهم يعني تيتراوح ما بين يعني نقا نقا نقا، ديزل تتلقاه بهاديك 2.5 حتى ل2.900. كما قلت لكم راه الطوموبيل باقا شاده، والطوموبيل باقا يعني الا لقيتي شي حاجة المليح راس السوق راه تسوق تاع وتبيعها بثمن اللي مناسب، حيت الطوموبيل مليحة. بالنسبة للناس اللي تيجيو عندي وتيقولوا لي السي ابراهيم بغينا جولف TDI، تيعطونا مواصفات وتيقول لك بغينا جولف TDI، جولف 4 بثمن مناسب، يعني 4 المليون ولا 5 المليون، وبخصوص 4 المليون، 3 المليون، انا ما تنصحش بهاد جولف 4 بهاد الثمن، حيت الا شريتيها بهاد الثمن راه غادي تكون صاحب الميكانيك، يعني ديما غادي تكون عند الميكانيك، غادي تندم على الجولف 4، يعني تندم عليها تندم عليها، ولا تقدر تكون مدقوقة وتسبب عليك شي خطر، يعني ما انت شاد فلوسك، ما انت شاد طوموبيلتك. هادشي علاش انا ما تنزعمش على السيارات بهاد الاثمنه، اللي اثمنه اللي هابطة بزاف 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 بالنسبة لهاد السيارات. هذا ما كان شباب. اللي بغى يشري شي سيارة مرحبا به، اللي بغى شي استشاره مرحبا به، على الرقم الداير على الشاشه، الرقم ديال الواتساب. بالنسبة للناس اللي تيقولوا لي غادي يقولوا لي ولا تيقولوا لي راه لقينا سيارات مزيان باثمنه اللي كي بحال هكا، كي بحال هاد هوندا، كاينين، كاين المليح، كاين ب3 المليون، 4 المليون، 2 المليون، يعني تتدي شي سيارة اللي نقدروا نقولوا فاخرة، ولكن ال consommation ديالها والوريقات ديالهم تيكونوا طالعين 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 بزاف، والدرويش راه ما غاديش يعيش بهاد السيارة هادي. غادي تشريها يتسالاو الفليسات تحطها، يعني ولا تضيع فيها شي حاجة، يعني فين تبغي تصلح راه يعني غادي تصلح بواحد الثمن اللي خيالي خيالي، باش ال pièces ديالهم ما كاينش وال pièces ديالهم غالي غالي بزاف. المهم هاد السيارات انا ما تنصحش بهم، تنصح بهاد السيارات اللي دوزنا في الفيديو، الثمن ديالهم اللي مناسب وتتلقى فيها حتى الموديل شوية طال، وبالنسبة لل consommation تتكون ال consommation رخيصه. المهم هذا ما كان. اللي بغى يبيع شي سيارة مرحبا به عند خوكم السي ابراهيم اللي يبيع السيارات المستعمله. بغيتو نناقشوا شي موضوع مرحبا بكم في les commentaires، خليونا في les commentaires اشنو بغيتو نناقشوا. المهم هذا اللي ما كان. نتمنى نكون خفيف ظريف على قلوبكم، نتمنى تابونوا معايا في القناه، تفعلوا خاصية الجرس، ديروا واحد like للفيديو الا كملتي الفيديو. الفيديو، خلي لي commentaire. بيس ليكم، تحياتي.